ايوه استاذ احمد. اسم حضرتك ايه؟ ظريفة محمد جيلاني. قولي لي يا حاجه، انت بتشتغلي في موضوع الاقفاص الاقفاص ديت من الساعه كام للساعه كام؟ بشتغل من الساعة 6 الصبح لغاية بعد يدن المغرب. لما جسمي يتعب ويفصل لوحده كده ببقى عايزة انام، بتعب طبعا وانا شغالة فيها. بتجيب الجريد ازاي بقى يا حاجه؟ متعاملة مع واحد. والواحد ده طبعا ايه عشان بيجيبهولي، عشان انا ما اقدرش اروح اجيب وانزل واشيل واحط لوحدي. بيجيبهولي الراجل الجريد. فانا بديله فلوس عشان يجيبهولي لغايه المكان. بيجيب لي ال1000 ب1200. بيبقاش معايا الفلوس اديها له مره واحده. ايه المعدات اللي انت بتشتغلي بيها؟ دي سكينه اهي. وايه تاني؟ سكينه والمواسير. اهي. دي شغاله بيها. ومسمار كله خطر في خطر. كله خطر فعلا. كله خطر في خطر. يعني ممكن حاجه تهيف كده تعورني والله متعوره اهي. متعوره في رجلي. القفص ماشي. القفص ممكن ياخد مع حضرتك وقت قد ايه؟ يعني انا بعملهم يعني بتاع 15 20 من 15 20 كده كد مجهود يعني. تبع الجسم تعب الجسم. حسب تعب الجسم. 15 20 من الساعه 6 لغايه بعد اذان المغرب. بطلعهم مع بعضهم كده بيطلعوا. يعني بتبقى ماسكين في بعض كلهم. اول حاجه بتعمل ايه بقى؟ بقطع الجريده طبعا. بتقطع الجريد طبعا. بقطع الجريده زي كده. خلاص يا طه. اهي بقطعها زي كده. والقفاص. اهي. ده تفصيل القفص ده. هو ليه مقاسات معينة يعني؟ ليه مقاسات. مقاسه اهو. ده المقاس يعني؟ المقاسه ده بيتعمل منه 4 يعني اللي حضرتك مسكتيها أول حاجة؟ دي بس ده الطول بتاعه. ده كده هو الطول بتاع القفص ده. ده وده العرض بتاعه. ده العرض. طبعا الجريدة بايظة مش حلوة كلها. مش حلوة كلها الجريد. بتعملي تعديل للجريد بقى ولا في الحاجات اللي هي مش كويسة بتستبعديها؟ لا بستبعد الوحشة طبعا. عشان مكان الماسورة والمسمار. اهي زي كده. ده برضك ايه يكمل الطول بتاعه والسقف بتاعه. بتاع القفص. لان دي اللي وريتها لك مش هتكمل الطول. مش هتكمل. مش هتكمل. صح كده. اقطع جريده ثاني. هاتي جريده كده. لا تمام. خلاص عشان اعمل المربع. عشان تعمل المربع. طب معلش عشان اعمل المربع هاتي جريده من شرقيكي. المربع اللي بيمسك القعر بتاع القفص كده. انت يا حاجه ظريفه، تم تكريمك في جامعه كفر الشيخ مش كده؟ دي الشهايد. الشهايد بتاعتها دي هي دي بتاعت الاقصر. مش عارفه هنشوف. عشان انا ما بعرفش اقرا. تمام. دي بتاعت طبعا من الاقصر، من المستشار مصطفى ألهم محافظ الاقصر. وشهاده ثانيه يا حاجه من جامعه كفر الشيخ. ايوه اهي. اهي. تمام. دي من كفر الشيخ. تمام. والمجله طبعا. والمجله دي ده برضه الدهان في كفر الشيخ. فيها صوره حضرتك بقى.
اخر متهيألي كده اخر ورقه، ما انا مش بعرف اقرا. اهي دي طبعا تكريمك من مؤسسة محمد بن راشد آل مكتوم. دي برضه في كفر الشيخ. في كفر الشيخ. يعني كان التكريم في جامعة كفر الشيخ. كفر الشيخ. طيب حاجة، ده طبعا شكل القفص لما بتخلصيه، مش كده ولا؟ شكل القفص ده اهو. ده الغطاية بتاعته اللي من فوق دي. الغطي بتاعته دي. وده شكل القفص. ده شكل القفص. وده بيتغطى بقى في بيتغطى بدي زي كده اهو. لما يحطوا عليها يملوها، يحطوا عليه زي كده ويربطوه بالسلك كده يتربط. اها زي كده. تمام. ده بيستخدموه في ايه بقى يا حاجة ظريفة؟ في البتنجان الابيض اللي بيسافر، وفي المانجا وفي فصل المانجا، بمدة المانجا بتاخد شهرين. في المانجا برضه زي كده بنعملها له. وها بتمشي الحمد لله. تمشي ان شاء الله. ان شاء الله تمشي باذن الله. شكرا يا حاج. الله يخليك، الله يخليك يا استاذ احمد.